ناس كتير بتسألني ايه هي روشتتك الغالية لمريض السكر وازاي يعيش حياته من غير مشاكل ولا مضاعفات. هقول لهم دول اهم 10 نصائح هيسمعها اي مريض سكر، ولو نفذها يبقى اصبح طبيبا لنفسه واصبح صديقا لمرضه وامن شره. رقم 1، نزل وزنك لو كان في زيادة في الوزن. حاول تنزل 7% من وزنك على الأقل على المدار من 6 شهور لسنة. ده هيقلل مقاومة جسمك للإنسولين بنسبة 57%، ودي نسبة كافية لوقف تقدم المرض وربما تراجعه، وممكن كمان يختفي تماما عن طريق نزول الوزن لو كان في ال5 سنين الأولى. 2، حافظ على نسبة السكر التراكمي في الدم تحت نسبة 7%. وده ليه؟ ده عشان تقي وتحمي نفسك من حدوث مضاعفات السكر. وحاول تعمل تحليل السكر التراكمي بانتظام مرة كل 3 شهور. 3، حاول تحافظ على ضغط دمك أقل من 140/90 وقيسه باستمرار، إما في الصيدلية أو تشتري جهاز ضغط في بيتك. ولو ضغطك انتظم ده هيقي ويحمي قلبك والكليتين من المضاعفات. 4، حافظ على الكوليسترول الضار ال LDL أقل من 100. ولو كنت تعاني من أمراض القلب أو عندك تاريخ في الأسرة للوفاة من جلطات القلب أو المخ، نزل الرقم ده أقل من 70. وعلاج الكوليسترول بالأدوية مهم جدا، وفايدة العلاج بالأدوية أهم بكتير من أعراضها الجانبية لو كان الكوليسترول مرتفع عن الحد المذكور. 5، حافظ على الكوليسترول النافع ال HDL أعلى من 50 للنساء وأعلى من 40 للرجال، وأفضل وسيلة لرفعه هي زيت الزيتون والدهون الصحية والرياضة المنتظمة وتقليل النشويات في الأكل. 6، قيس السكر مرتين يوميا على الأقل، مرة الصبح قبل الفطار مثلا، ومرة تانية قبل الأكل أثناء اليوم أو بعد الأكل بساعتين. وحاول تحافظ على نسبة السكر في الدم أقل من 130 في الصباح أو قبل الأكل، وأقل من 180 بعد الأكل بساعتين. 7، المتابعة مهمة جدا مع الطبيب. افحص قاع عينك مرة كل سنة، وافحص الزلال الدقيق في البول المايكرو قلب مرة كل سنة، وافحص الكوليسترول ووظائف الكلى مرة كل 6 شهور. واسأل طبيبك انه يفحص ليك الإحساس في قدميك والدورة الدموية للقدمين في كل زيارة للطبيب. الوقاية من مضاعفات السكر على العين والكلى والأعصاب سهلة جدا لو تم اكتشافها مبكرا وتم علاجها. 8، امتنع عن تناول السكر نهائيا وقلل من النشويات قدر الإمكان، خاصة الخبز ومنتجات الدقيق الأبيض والبطاطس والرز. ويكفي ربع لنصف رغيف من بدائل الخبز في الوجبة الواحدة، أو 3 معالق فقط من الرز المغسول جيدا قبل الطهي، مع استبدال ماء الأرز الأبيض عند بدء غليانه بماء نقي لتقليل النشا فيه. 9، مارس الرياضة لمدة نص ساعة يوميا متقسمة على 3 فترات، كل فترة 10 دقايق بس. الصبح افرد جميع عضلات جسمك زي ما كنا بنعمل في تمارين المدارس وانت في مكانك لمدة 10 دقايق، وبعدين بعد الغداء أو قبله امشي بسرعة لمدة 10 دقايق. وبالليل وانت بتتفرج على التلفزيون مرن عضلات ايدك بأثقال بسيطة أو بالمشد المطاطي لمدة 10 دقايق تانية. انت عارف لو عملت كده هيكون محصلة رياضتك 210 دقيقة في الأسبوع، وده أعلى من المنصوح به بأنه يزيد عن 175 دقيقة أسبوعيا. وأخيرا أرجوك حاول تبعد عن الضغط النفسي والعصبي قدر الإمكان، لأنهم بيرفعوا السكر وضغط الدم وبيسببوا زيادة في الوزن، وده بيحصل نتيجة لإفراز العديد من الهرمونات تضر بالسكر والوزن عند التوتر النفسي والعصبي. وامتنع عن التدخين نهائيا، لأن التدخين بيزود من فرص حدوث جلطات القلب والمخ بنسبة عالية جدا عند مريض السكر. وحاول تنام من 7 ل 8 ساعات يوميا، لأن نقص النوم بيرفع من مستوى السكر في الدم وبيزود الوزن وبيزود كمان مناعة الجسم للإنسولين. افتكر دايما إنك طبيب نفسك، ومحدش هيفيدك لو ما عملتش بنفسك النصائح اللي قلنا عليها النهاردة. دمتم بصحة وخير. كان معكم دكتور ضياء الدين، وأشوفكم الحلقة الجاية، والسلام عليكم.